ركبنا فيها مسكنتات. ركبنا في المسكنتات فيها. لا مش هذه كانت الثانية يعني. نزلنا في الثانية. فوز علي أنا. ايه ده طار النورس يا جماعة. طار النورس ده بيجي بقى ايه، الناس تديله اي حاجة ياكلها. هات راد هات من ضمن واحد. نزل والله هذه دعلات من المسكين. ده في اعداد، بص يا معلم، بص الاعداد دي، بص الاعداد دي، بص الاعداد اللي قدامك الناحية التانية دي. هذه اللي نزلنا فيها يا راد.